السلام عليكم l'équipe، انا عاود وليت فيديو جديد من serveur DZ Power كالعادة. بعد ما شفت بزاف ناس من المتابعين ومن اللاعبين تاع ال serveur تاعنا طلبوا بزاف باش نديرلهم كيفاش يركبوا ال mod في هذو اللي اندرويد توالى 13 14 15 اللي ما يمشيش فيهم ال data في الزارشيف. المهم l'équipe، تبعوا معنا هذا الفيديو للتالي تفهموا كيفاش تركبوا وكيفاش تدخلوا تلعبوا عادي معنا. لكن نطلب منكم حاجة واحدة برك l'équipe، تدخلوا على تيك توك، راني نحط فما les vidéos دايما، تفاعلوا لنا شوية فاني فما ودعوا لنا معكم نجيبوا الباك. مشاهدة ممتعة وكملوا حتى التالي، enjoy. اول حاجة l'équipe اللي ديروا تليفونكم بالعربية. ثاني حاجة l'équipe، نحتاجو تطبيق زارشيف. ندخلوا تطبيق زارشيف، نروحوا الاندرويد data، تجيك ها تما في الوصول. كاين اللي تجيهم normal data، كاين اللي ما تجيهمش. l'équipe، بالنسبة اللي ما تجيهمش يحتاجوا هذا التطبيق شيزوكو. طلع شيزوكو عادي من Play Store normal، طلعو ودخل فيه. هاي لا يعمل شيزوكو، لا يعمل. دير اقتران، تقول لك اعدادات الاشعارات، روح الاشعارات فعلهم هكا normal، عاود ولي تولي هكا يقول لك خلاص. تروح دير خيارات المطور. باش تفعل خيارات المطور روح ال paramètres، حول الهاتف، هاي رقم الإصدار ولا إصدار، كل واحد كيف تجي. المهم هذه بزق عليها هكا حتى يقول لك أنت مطور برامج فعلا. تعاود تولي شيزوكو تاعك، خيارات المطور، تهبط، هاي تصحيح أخطاء USB، تشعلها، تقول لك هذه تاع خطر وكذا، تدير موافق. زيد تثبيت عبر ال USB، شعلها ثاني. تصحيح USB، أداة الحماية ثاني شعل. l'équipe، هذوما كي تشعلهم وتكمل قاع عاود تطفيهم. المهم كملوا الفيديو للتالي، حنوريكم على كلش. l'équipe، رابط serveur راهو في ال bio، ورابط تيك توك تاعي فالي في ال bio، يعني فما كل يوم نحط لكم les vidéos. سمعوا تدخلوا كامل فما. l'équipe، هاي دوكا تزيد تصحيح اخطاء اللاسلكي، تشعلهم، تزيد تهبط هنا، حدد مستوى السجل، دير erreur. كتولي تصحيح اخطاء اللاسلكي، دير اقوم باقران الجهاز باستخدام الرمز، او خرج لي رمز 128 677. الرمز باينة ماشي يخرج لنا كيف كيف، كل واحد راح يخرج له. المهم تحط هذاك الرمز، يمكنك بدء خدمة شيزوكو. دوكا نعاودو نولو للتطبيق ونديرو بدء التشغيل. هكا خلاص هو يمشي. تجو هنا نتوما تكون عندكم هكا مطافية، تشعلها، بعد تدخل للزارشيف، تنقط اعدادات، تروح لل root وتجي هنا في الاولى تكون عندكم هكا، تعاودو ديروها شيزوكو وتشعل هذا. دوكا تروح عادي اندرويد data، دوكا تكمل تركب mod عادي، تهبط تحوس على النسخة تاعك تاع السامب، تشوف تحوس تحوس تحوس، انا هاي النسخة، تدخل فيها، تنحي les files اللي يكونوا فيها. تروح لل download ال mod تاعك، تدخل تنسخ هذوما normal، شغل تركب mod عادي، ديرلهم نسخ، تولي الاندرويد، تولي ال data، وتحطهم في النسخة تاعك تاع الصوت. l'équipe، دوكا نستناها تتحمل ونولي ليكم. l'équipe، دوكا وتركب ال mod عادي. دوكا l'équipe، بالنسبة للناس اللي طلعت ال mod تاعنا وكاع ما تخلط والو، خلاص هكا نحنا مريقلين ويمشي في كاع الأجهزة، سمعنا مريقلين هاكم، تركب وادخل برك، هاو مريقل كلش، متخلط والو. l'équipe، لي راهو يسقسي وين يصيب ال mod وكذا، دخل للديسكورد normal، الرابط اللي راهو في ال bio يدخلك هكا. كي تدخل تهبط تروح هاي ال mod، طلعو وتزيد نسخة سامب تطلعها. راني حاط لكم الاعدادات كيف ديروهم، راني حاط لكم كلش. و mode PC بالنسبة للناس اللي خصها mode PC، وحط لكم دوكا mode PC، ومن بعد نقولو ديرلكم فيديو طريقة التركيب. بعد ذلك كي راك ركبت الاخر تدخل لل SAMP عادي. دير non، هنا دير OK. هنا الاعدادات دير كيما راهم هادو، نتوما يجوكم هكا، شعل الاولى، الزوجة، الثالثة، وهذه و full mode هكا. L'équipe دوكا كملوا معانا حتى التالي، حنا نستعرض لكم ال mode. بعد نروح هنا ال IP، هنا يقول لك mot de passe، هنا يقول لك اسف تكون هكا فارغ، ال IP يجي وحده كي تركب ال mod يجي. مثلا نديرو هكا عبدو 09-0 كما اسم اليوتيوب. هكا ندخل. هنا يقول لك mot de passe، دير mot de passe، المهم دير اي mot de passe تشبه عليه. هنا نبدا هكا. راجل ولا مرا، دير راجل، عمرك دير عمر باينة. Skin، دير skin، انا نحب هذا skin 47، دير skip. هنا راك دخلت l'équipe. دوكا انا دوكا نستعرض لكم ال mod. L'équipe الفيديو اللي فات ندير لكم كيفاش تبداو من ال zéro كا، نفكركم في هذا ال système برك تاع ال INV وتديري الكابو. Bon l'équipe دوكا نوريكم شويه سكينات مواطنين، شويه سكينات ال faction، شويه سكينات les gangs، باش ما نطولوش عليكم. المهم l'équipe هادو غير شويه لي سليح سلا. المهم l'équipe هادو غير شويه سكينات تاع المواطنين. دوكا نوريكم شويه سكينات تاع les factions. نوريكم l'équipe قبل نوريكم شويه سلاحات. هاي كاينه هادي بوشيون، كاين سلاحات انا دايركم كيما تاع اي بي ماشي مزوقين. دوكا نوريكم les factions. هذا بيالي، بوليس، بيالي، بيالي، بوليس، skin حمراء، أساسي، أساسي، كذلك أساسي، بيالي معروف هذا skin، army، أساسي، بوليس، أساسي، وأخيرا أساسي. دوكا كيف نوريكم شوية سكينات les gangs تاع المافيا. هذا بالاص، بالاص، مافيا. المهم كيما مازالو فيها سكينات ال mod، انا ما وريتلكمش كلش، دوكا نزيد نوريكم شويه طوموبيلات. المهم l'équipe هذو بعض سكينات. تاع طوموبيلات تاع les factions. عندك هنا ال médic، بياري، عندك بوليس، عندك ليها تاع الاساسي، وعندك منها تاع ال army زوج، كاين هذيك الدبابة وكاين هذا الكاميو. المهم كي باقينا حاجة واحدة أخرى ما ترجع ليها. عندكم هنا الخريطة هاي كيف جاية، فيها الأرقام وفيها شو الخريطة مريقلة. عندك حاجة واحدة أخرى هنا paramètres l'équipe، ماذا بيكم هنا هذي تاع الصوت ديروها zéro ولا واحد باش تكون تهدر مع الناس متجينيهمش، أنا نلعب بيها zéro. عندك حاجة واحدة أخرى هنا وين هاي في هذي تاع points، أنا الناس اللي تحب كيفاش تلعب كاين بقفالي كاين كلاسيك، أنا خلوها كلاسيك، أنا analogue bouton flic، هذه analogue باش تسوق بال poignée، أنا بالقفلة وأنا بلا والو. أنا نلعب بال analogue هكا. زيد عندكم اللي حاب يريكل ال qualité هنا، هذو ما تزيد لهم تنقص لهم كيما تحب على حسب الضوء كيما يساعدك. أنا نلعب بيه كيما هو مريكل هكا. كي دوك نزيد لكم شوية سكنات تاع طوموبيلات تاع المواطنين وهذيك هي. المهم l'équipe وهذوما بعض الطوموبيلات تاع المواطنين، درت لكم غير شوية باش ما نكثرش عليكم. عندكم R4، Picanto، Compass، Clio Sport، Golf 2. المهم l'équipe هاهم mode مريكل، اللي حاب يركبو يعني يتبعو الفيديو من الاول للتالي تعرفوا كاع كيفاش تركبوه كاع. مرحبا بكم كامل، ورابط ال serveur في ال bio، رابط تيك توك تاعي فاني في ال bio، اللي حاب يدخل معنا ولا مرحبا به. هنا نكون وصلنا لنهاية تاع الفيديو، بقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة عيدكم، وتهلاو في روحتكم.